سلام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. معكم حلوياتنا والفاسيه، مرحبا بكم في فيديو جديد. وعواشركم مبروكه بالصحة والسلامة والرزق، باش ما تمنيتو يدخل عليكم هذا العيد ان شاء الله يا ربي باش كتمناو بالرزق والتيسير يا ربي، واللي كيتمنى شي حاجة يا ربي تحققها ليه في هاد العواشر. المهم اليوم ان شاء الله نقاد معكم الكباش العيد ولا الخرفان، واللي مازال ما شراش الحولي د العيد يجي لهنا حدايا باش نحضروا ان شاء الله هاد ما شاء الله هاد القطيع ديال الخرفان، ماشي غير خروف واحد، قطيع ما شاء الله. المهم غير شوفها فيها ما والله تتموتوا بالضحك. ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. المهم الا بغيتي اسهل صابلي هو اليوم توجديه معايا، وراه هذيك يعني المقادير الصابلي راني حاطاهم في الفيديوهات ومعاوده ومعاوده، يعني الا بغيتو التفاصيل والشرح دخلوا الفيديوهات الصابلي راه هذاك. هنايا خديت كما قلت لكم الا بغيتو الصابلي ما يعذبكم ما يمحنكم هي ديروه في ال hachoir. خديت ربعه الزبدة، نعاود معكم مقادير: ربعه الزبدة، كاس السكر سنيده، 3 البيضات، كاس الزيت، قبصه الملحة. المهم درت جوج فانيات، flan caramel، صافي. وخلطت داكشي في ال hachoir دغيا، عرفتي ما شاء الله كيخرج كلشي ناضي، ما تبقاوش عاد تدلك الزبدة تدلك الزيت، كلشي ما شاء الله الشنطان. ايوا المهم هي هذيك ملي خلطت داكشي تا ولا كاين الكريم كبيتو هكا في قصريه صافي، ودفت الدقيق وجمعت. قلت كما قلت لكم اسهل طريقه يعني الصابلي يمكن لكم توجدوها بلا تماره بلا صافي. كتجمعوا بحال هكا باطراف الاصابع حتى كتجمع لكم عجينه الصابلي. عجينه الصابلي ما تقصحوهاش، انا كنخليها شوية رطبه على حساب باش واخا كندردر الطحين ملي كنكون كنطلقها ما كتقصاحليش صافي هكا. ومن بعد ما كنجمع العجينة كتكون رطبه باش واخا كندردر الدقيق يعني ما كتقصاحليش عجينه الصابلي ملي كنكون كنطلقها صافي بحال هكا. المهم كتطلقوا العجينة تكون رقيقه، حيت نديرو deux faces يعني غنلصقو حبه مع حبه، ضروري يكون رقيق. والصابلي قداش ما درتوه رقيق كيجي زوين الصراحة د الله. المهم كتسخنوا الفران حتى كيسخن مزيان، وديك الساعات كتقلولو بحال الشمعة وكطيبوا الصابلي ديالكم على عافية مهيله، كيجي ما شاء الله غزال. المهم انا ملي كنكون يعني عندي كمية الصابلي بزايد كندلكها ونقادها وكلشي كاملة في الطباصل، ديك الساعات كنسخن الفران وكنقللو وكنحط كريسي وكنطيبها بشوية عليا على خاطري، كيجي الصابلي ما شاء الله ما كيتحرق ما كيتشحط ما كيبقى بجهة محمر وجهه ابيض، كيجي كما كتشوفوا واعر غزال صافي. المهم الكراميل كما كتشوفوا حضرته في الدار بمقادير بسيطة يعني غزال كيجي. الا بغيتوا المقادير ديالو خليوها لي في التعاليق، هكا ندير لكم فيديو خاص على الكراميل بوحدو. المهم هكا كنلصق الصابلي ديالي بالكراميل كامل، ديك الساعات كندوب الشكلاط هكا. المهم الشكلاط كديروه في قمع هكا ديال بلاستيك ولا في كيس بلاستيكي عفوا، ولا فاش ما بغيتو. انا المهم خديت غير بلاستيك ديال هذاك اللي كيتباع اللي كيعبروا فيه الطحين هذاك، ودرت فيه الشكلاط يعني بلا ما تصعبوا عليكم الامور ولا تعقدوا عليكم المسيرة، فهمتي؟ ماشي ضروري تيكون ال matériel ولا هذاك عاد الماعن ولا باش بابسط الحوايج، ما كايناش هادي يعني نعوضوا هادي صافي. المهم هكا كما كتشوفوا كندير خطوط عشوائية المهم غير ديك التقيبه اللي غتديروا في كيس بلاستيكي يعني تكون رقيقه باش تخرجكم خطيطات رقاقه. يمكن ديروا هكا خطوط عشوائية هكا على شكل يعني هذاك كتجي بحال الصوفه ديال الكبش، كتجي بحال اللي مكشكشه وهكا متكتكه، ما كتجيش ملسه يعني ما يكونش الشكلاط تغطسوا الصابلي كله في الشكلاط وتقولوا لا، ديروا هكا باش كيبقى المهم راكم فهمتوني باش كيجي هكا مكشكش. المهم انا كنحاول يعني نفهمكم ونوصل لكم الفكرة هكا باش. باش هكا كلشي يفهم. صافي كنستمر بحال هكا في الصابلي ديالي كله حتى كنساليه. ساهل ماهل كما قلت لكم والله القسم. عرفتي هاد الصابلي انا كنديرو، انا عرفتي مستمتعه، انا وليداتي كنموتوا بالضحك والله القسم. مازال الان انا كندير المونتاج الفيديو، انا والله الا كنضحك قوت. عرفتي جاو فنين فنين والله الا عرفتي الا درتو هاد الصابلي لوليداتكم والله تيفرحوا به، يعجبهم الحال. وراه ماشي غير الدراري اللي كيفرحوا ولا هذاك، والله الا حتى الناس الكبار. ايوا حتى نتوما والله تيعجبكم الحال وتستمتعوا وتفرحوا به. صافي المهم هكا كما كتشوفوا كتاخذوا هذاك papier cuisson باش ديروا هكا الوجيهات ديال الخرفان، كتجيبوا ستيلو وكترسموا. المهم كترسموا هكا هذاك الوجيه هكا. المهم كديروا ضروري ما يجيكمش قد يعني وبحال بحال. المهم واحد جاني وجيه هكا غليظ، وجيه رقيق، وجيه صغير. المهم هكا باش كيجي الاختلاف، كيجي يعني خروف يعني هذاك كبير ما شاء الله، وكيجي واحد صغيور وواحد متوسط. المهم ما شاء الله كديروا قطيع ديال الخرفان ما شاء الله، الله الا تموتوا غير بالضحك. صافي بحال هكا. المهم كتاخذوا حتى الشكلاط عاود في هذاك، وكديروا هكا جوج خطيطات هنا وجوج خطيطات هنا على شكل رجلين. ها نتوما كما قلت لكم يعني الريوس كيجيكم كل واحد في شكل، كاين اللي كيجي عريض، كاين اللي كيجي ممكن راسو ولاش كيشبه. صافي المهم هكا كتستمروا حتى كتساليو الكمية ديالكم. ها نتوما كما كتشوفوا. ونسيت ما قلت لكمش، يعني كديروا جوج نقطات ديال الشكلاط بالبيض ملي كديروا الراس، كديروا جوج قطيرات ديال الشكلاط غير صغير باش قلت لكم حتى الكيس يعني ديروا تقيبه صغيرة باش يلاه كيخرج. عاود كديروا في نفس هذاك ديك النقيطات البيض كديروا نقطة صغر منها كحلة بحال هكا كما كتشوفوا. كيجي ما شاء الله واعر وبنين، كيجي كيحمق، والمنظر عرفتي غزال غزال. المهم راه الشوفه راه تعطيكم الاخبار. الا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة ما تنساوش، ولا اول مرة كيطلع لكم la vidéo ما تنساونيش بالتشجيع، تشتركوا في القناة وتخليوا like و commentaire زوين بحالكم. وشكرا بزاف على مشاهده la vidéo. الى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعواشركم مبروكه.